مسجل طرح 79 موديله عاطل، وهذا ال MP3 راح اوديهن الاخر مصلح بالمدينة. هذا باب مركز الشباب الرئيسي. وتبقى هنا. صور. عامر المصلح. اهلا لكاميرا وتبقى الصور. وانه هذا عايز ربله، ربلته مالته تعبان استاذ سجاد. انا اتذكرت بال 99 صلحت عندك مسجل ناشونال بنسونيك. اي، بالتسعينات كنت محلي ويا والدي، وبعدين انفصلت عن والدي، طلعت واحد كافة الاجهزة الالكترونيه، مسجلات، مراوح، شحن، اي شيء يتعلق بالالكترون بالكهرباء نشتغل. هو انا هسه جبت لك المسجل اي هذا. والراديو وجبت لك ال MP3، لان انت بس انت لحد الان تشتغل من وتعرف فيهن وكل تحاسيك تعرف. يعني موجودات، شو تريد موجود، هذا قطع غيار موجودة، تريد الاصلي، تريد العادي. مسجل مال سيارة صلح. مسجل سياره، شاشات، ما شاشات. ما عادي. شاء الله عليك. ان شاء الله كهربائيه، الكترونيه، هو من صنفنا، من شغلنا يعني. والله انت سبع صنايع والبخت لامع ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله، رحم الله والديك. مقابل مركز الشباب، ورشه عامر المصلح. علاوي.